السلام عليكم. اليوم جابون هاي اللوحة مال امازون. هاي الالوان مالتها وهاي الفرق، بس هي اللوحة الاصلية. هاي اللوحة بزونة ما ادري شنو، وهاي الارقام مالتها. فرة هاي فرة، خلينا نشوف هاي الرسمة. اي هيك بالضبط. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي بزونة بين اشجار، وهاي الالوان مالتها. بس يعني قياسات شيء روعة روعة. هاي كلها مرقم، هاي كلها ارقام، على اللون وعلى الرقم وعلى الرقم. نسويها والله كريم شلون ترهم راح نطلعها ان شاء الله. نشوف المقطع الثاني نشوف النتيجة.